كيعيشون رائحة ديال الغاز كتيرة بزاف. بعد ما صونف التليفون ديال ريحان وسمع ان التليفون ديال ريحان كاين تما في داك الدار، غادي يبقى يضرب داك الباب بقوه باش يدخل. في داك الساعه امير غادي يحاول بزاف المحاولات مع داك الباب حتى غادي يتفتح ليه. في داك الساعه ريحان غتكون مرميه في الارض، والدخله اللي غيدخل غيشوفها مغمى عليها. تما نشوفوا امير كيحاول يفيق ريحان، كيقول لها ريحان نوضي عافاك نوضي، ولكن هي ما فقتش نهائيا، ما فتحتش عينيها وما حست بحتى شي حاجه. امير بقى خايف على ريحان، وخصوصا ان داك الرائحه ديال الغاز ممكن تاثر عليه حتى هو. مشى امير للمطبخ كيجري وسد داك الغاز، وحاول انه يفتح الشراجم ويفتح البالكو يفتح اي حاجه باش يدخل داك الهواء للمنزل. ومشى عند ريحان كيقول لها عافاك ريحان عافاك نوضي ما تبقاش هكذا، وغيتنط ليها على الدقات ديال القلب ديالها، وغيسمع ان قلبها مازال كيضرب، وغيشدها في يديها وغيقول الحمد لله ان القلب مازال فيه النبض. ومن بعد غيبقى يقول ريحان عافاك ريحان تحملي عافاك ما تخليش راسك انك تمشي. وغادي نشوفوا ان امير غادي يهز ريحان، غادي يهزها وغادي يخرج بها يعني غادي ياخدها للمستشفى. في ديك الساعة غادي تكون ريحان ما حاسة بحتى شي حاجة، ما عارفة راسها فين هي. أمير غادي يعنق ريحان وغادي يهزها وغادي يخرج. من بعد غنشوفوه يعني خلا داك النوافذ محلولين والباب محلول كلشي محلول باش يدخل الهواء للدار. اما نسرين اللي غتكون جالسة كتفكر كيفاش كمال قدر يخليها تمشي لدار اخرى تعيش فيها، بقات كتخايل شنو غادي دير، كيفاش ما باغينيش نجلس في هاد الدار، وبقات معصبه بزاف ما عجباش الحال. فواحد اللحظه غادي يجي كمال غيقول ليها المفاجاه اللي درتي لبنتي وصال عجباتها بزاف، وداك الصوره دارتها حدا الراس ديالها، فرحات لدرجه كبيره. ومن بعد كمال غيبقى غير كيشوف نسرين اللي كتصرف معاه تصرفات غريبه، غادي تنوض لعندو تهضر معاه وغيبقى هو مصدوم. قالتلو انا فرحت بزاف ملي عجباتها المفاجاه ديالي وصال، وتمنيت ان المفاجآت كاملين يكونوا كيفرحوا. من بعد مشات وخلاتو كامل ما فهم حتى شي حاجه. كامل بغا يتصل به واحد السيد غيقول له خصك تجيب لتوقع عدد من العاملين اللي غادي نوظفوهم عندنا في الشركه، خصك ضروري تكون كاين. كمال بقى كيفكر قال له واخا انا جاي. من بعد غنشوفو السكرتيره ديال كمال اللي هي مونيا غادي تكون جالسه وكتفكر شاده في يدها داك الكارت فيزيت، وكتقول كمال اش كيدير في السمسار ديال العقارات، واش غادي يشري شي دار، واش غيبدل السكن ديالو، اولا هادشي هذا بخصوص العمل. غتبقى هي غير كتفكر وكتقول كيفاش ما خبرنيش كمال بهادشي. غادي تهز الهاتف باش تتصل بداك الرقم وتعرف شنو كاين. غتبغي تهدر مع داك السيد اللي كاين الرقم ديالو في الكارت فيزيت، وغيقول لها انا مشغول بزاف كاين عندي زبائن كنوريهم المنازل، ما نقدرش نهضر معاك دابا غير شويه ونعيط عليك. قالت له صافي واخا، يعني هي ما عجبهاش الحال كيفاش قدر يقول ليها هكذا وما عرفت منو حتى شي اخبار، لان كانت الهدف ديالها تعرف الاخبار على كمال. من بعد غتبقى كتشوف هي بداك كارت فيزيت وكتقول كاين شي سر عند كمال. بعدا نشوفو نسرين اللي هي كتقول هذا الراجل هذا حماق من البدايه، ما كانش عليا نجلس معاه في نفس الدار. من الاول كنا خصنا نكونوا عفوا كل واحد بوحدو، لان حنا مجبورين نبقاو مع بعضياتنا. حنا خصنا نشوفو هادشي هذا حتى يكون الوقت ديال المحكمه. كيفاش ترى هادشي؟ غتبقى هكاك متوتره ومعصبه بزاف، وتا هي في ديك الكارت فيزيت كتشوف فيها وكتهضر غير بوحدها. كتقول دابا هو كيقول لي اجي نسرين، من بعد كيقول لي سير بحالك نسرين، كيتحكم فيا ويدير فيا ما بغا. هذا الراجل اش كيدير اش كيقول له عقلو؟ انا خصني نعلمو الحدود ديالو، ما يتجاوز الحدود ديالو معايا. غتشد الكارت فيزيت في يديها وغادي تحاول انها تخرج. في ديك الساعه دخل كمال للبيت، كيف ما كنشوفو في الصوره يتواجهوا مع بعضياتهم كمال ونسرين. قال لك كمال نسرين واش انتي بخير؟ واش كنشوفك انتي ماشي في حاله جيده؟ قال له بلاش انا زعجتك بشي حاجه؟ بقات ساكته ما هضرتش معاه. من بعد غادي ننتقلوا لعند ريحان للمستشفى. ريحان غتكون في المستشفى فاقده الوعي ديالها ودايرين ليها الاكسجين
الأمير كاين تما واقف معها وقتلوا داك الممرضة. الحمد لله ملي جبتوها في هذا الوقت هذا، لان لو كنتو تعطلتوا عليها غير شويه كنتو غادي تلقاوها صافي ماتت. الحمد لله انك جبتيها في الوقت المناسب. ريحان غتكون فاقده الوعي ديالها، ما حاسه بحتى شي حاجه. قالها امتى غادي تفيق ريحان؟ قالت له غير شي شويه، غير شي ساعه ولا جوج غادي تفيق. مهم هاد الليله غتبقى هنا في المستشفى تحت المراقبه الليليه حتى الغدا غتخرج. غنشوفوا ان ريحان ناعسه يعني صافي ما حاسه بحتى شي حاجه، مازال فاقده الوعي ديالها. أمير شاف الخاتم في يديها وقال إذا شي حاجه كاينه، اذا ريحان مازال كتبغيني. في داك الساعه نشوفوا مواجهه ديال نسرين وكمال. كمال قال نسرين واش انتي مريضه؟ واش بردتي في المخيم اللي كنا فيه؟ اكيد ان الهواء كان بارد بزاف ومرضتي. وبقات ساكته ومن بعد غادي تبقى تشوف فيه، كتحاول انها تهضر معاه ولكن كتراجع. قالت له انا بخير، ما كاين حتى شي حاجه واقعه ليا، ما مريضه ما والو. قال لا كاينه شي حاجه غريبه واقعه. شنو كاين؟ بقات ساكته هي ما جاوباتوش. قالت له انا غير مرهقه وصافي. قال لها صافي خصك ترتاحي شي شويه. ولكن بقى مستغرب كيقول لها صافي غير ناسي، الا كانت شي حاجه انا كاينه في الغرفه، انا كاين في الغرفه ديال العمل. وغادي يمشي وغتبقى نسرين غير بوحدها متوتره وتقول كيفاش قدر يفكر كمال انني نبقى عايشه بوحدي ونبقى بعيده عليه. ومهم غتبقى هكداك معاصبه بزاف كيف ما كنشوفو. غتقول ما وضح ليا والو، ما قال ليا والو، هادشي هذا ماشي منطقي، ولكن هادشي هذا اللي كنت انا باغاه. قالت دابا الناس ملي غيشوفونا اصلا عايشين فارقين غادي يعرفونا اننا ماشي عائله سعيده او ما كاينش حياه زوجيه بيناتنا، والحضانه ديال بنت وسط غتكون في خطر. بقات كتقول واش انا فقدت عقلي؟ انا اصلا في النهايه ديال المطاف كنبقى غريبه، انا اجنبيه ماشي حتى من تركيا، وانا في هذا الدار هذه لواحد الفتره قصيره غاديش نكمل حياتي كامله هنا. غتبقى هكذا كتقول وغتقول المهم انا الهدف ديالي هو ان وصال ما تفقدش الاب ديالها اللي هنا كاينه هنا، ونفس الوقت انا حاميه راسي باش حتى شي واحد ما يأذيني، حتى شي واحد ما يقدر يردني للبلاد ديالي. وغتبقى تقول انا غادي نمشي نرتاح. صافي غنشوفو ان زعما الليل وقت متاخر يعني من الليل، امير في المستشفى مع ريحان كيشوف فيها منعش بالليل، هي مازال فقد الوعي ديالها، وهو بقى هكذا كيشوف فيها وكيقول كيفاش ريحان قدرت تمشي يعني من اجل المال تسكرفسها هذه في المنازل وهي فاقده وعيها، وهو مازال كيفكر ويشوف فيها. ومن بعد غنشوف ليها في يديها انها لابسه الخاتم ديال الزواج ديالهم. وقال كيفاش ريحان قدرت دير هكذا، كيفاش دايره الخاتم؟ اذا مازال كتبغيني، اذا كاينه شي حاجه اللي مخليها باغياني. بدا كيقول مع راسو امير طرهون اللي كيظن انه يستطيع يحل كل حاجه بالمنطق الا هاد المساله ديالي انا وريحان ما قدرتش نحلها، وانا دابا عاجز حداك ما قادر ندير والو. كيهضر غير بوحدو ريحان ما حساش بيه ما سمعاه ما والو. امير غيحاول يقيس في اليد ديال ريحان ولكن وصل يدو حدا يديها وما غاديش يقدر يقيسو. غادي يجمع يديه كما كنشوفو في الصوره، زير يديه وحيدو منها، ما قدرش يتقرب منها لانها دابا مرا غريبه عليه ما بقاتش الزوجه ديالو. في داك الساعه غنشوفو ان امير بقى غير ماسك راسو ومعصب. اما جيدان غنشوفوها معصبه وكتغني على جميله، ولكن جميله متوتره. في داك الساعه جميله جات عند جيدان للدار وبقات كتقول ليها راه عندي مشاكل كثيره وانا معصبه بزاف. قالت لها هضرت معك ماما ما تجاوبيهاش في الهاتف. قالت لا ضروري خصني نجاوبها نشوف شنو بغات. ما عرفتش شنو خصها تقول ليا. من بعد تقول لها ضروري خصنا نحل الامور ديالنا ونحل المشاكل ديالنا، ماشي اننا نتهربوا، لان الهروب من المشاكل كيزيد يعقد المشاكل كثر وكثر. قالت لها عافاك ما تقولش ماما انني كاينه هنا، شوف كيفاش يعني تخبي هذا الامر هذا. داك الساعه عاد بان لينا ان جيدان شافت الهاتف ديال سهيله، يعني الهاتف ديالها كتعيط عليها سهيله. قالت لها ماما كتصل ضروري غادي نجاوبها.
قالت لها جميلة لا عافاك ما تجاوبيهاش، قالت لها لا سكتي. من بعد غنشوفو ان جيدان غتفتح الهاتف وغتهضر مع سهيلة، غتقول لها ياك ما زعجتك؟ قالت لها لا، قالت لها انا ما لقيتش جميلة، بغيت نسولها نسولك واش كاينه معاك ولا لا؟ قالت لها لا انا ما شفتهاش. قالت لها ما جبرت المكالمه ديالي وما اتصلتش بيا. قالت لها ياك ما كاينه شي حاجه، يعني جيدان عندها رساله صباح اللي ما عارفه والو. من بعد الام ديال جميله قالت لها لا انا ما لقيتش بنتي وما عرفتش فين كاينه، ويمكن ما سمعتش الهاتف وصافي. المهم جيدان بقات كتهضر معاها وبحال ما كاين حتى شي حاجه. قالت لها ما كاين والو، انا ما عارفاش جميله فين كاينه، وعاودي اتصلي بها مره اخرى. قالت لها صافي انا غادي نحاول نعيط عليها مره اخرى، او ملي غتشوف المكالمه ديالي جميله اكيد هي اللي غادي تتصل بيا، يمكن مقلقه مني ومشات لشي بلاصه عليها ما هضرتش معايا. غتقول لها جيدان صافي غير استناها دابا اتصل بك ما تخافش عليها، جميله ماشي طفله صغيره. من بعد غتقطع الهاتف وجميله غتكون خايفه بزاف وغتبقى ساكته كيشوفوا في بعضياتهم. من بعد امير غيكون مازال مع ريحان جالس معاها وهي مازال ناعسه في المستشفى. ريحان جات فتحت عينيها وتبان لها امير مضبب كيف ما كنشوفو في الصوره، بانت لها غير ضبابه ما شافتش شكون حداها. بقات تخلع يقول لها امير واش انتي بخير ريحان، واش انتي مزيانه؟ امير مبتسم وفرحان لان ريحان فاقت من ديك الغيبوبه. ريحان قالت له فين انا، شنو وقع ليا؟ ريحان خايفه بزاف ومتوتره. امير قال لها غير جلسي ما تخافي ما والو، ما وقع لك حتى شي حاجه، هي وقع لك واحد الحادث صغير وصافي، ما تخافيش. قال لها دابا انتي بخير غير ارتاحي. من بعد جات بحال اللي غادي تنوض وامير قال لها لا غير رجعي ارتاحي. ديك الساعه غادي تجي طبيبه وممرضه عندها باش يشوفوها. الطبيبه قالت لريحان واش انتي بخير؟ قالت لها انا بخير. قالت لها ما عرفاش راسي شنو وقع ليا. قالت لها الطبيبه الحمد لله امير جابك في الوقت المناسب. بقات ريحان غير مصدومه وغير كتشوف. قالت لها حنايا غادي نخليوك واحد النهار تحت المراقبه تنشوفوا الحاله ديالك كيف هي. ريحان قالت لها لا ماشي مشكل انا بخير خليني نخرج بحالي من هنا. وديك الساعه قالت الامير كنتمنى انها تزيد السيده ريحان غير واحد النهار، لان تحاليل الدم عندها منخفضين بزاف وعندها الدم عندها فقر الدم والدم ديالها ضعيف. قالت لها امتى اخر مره كليتي فيها؟ قالت لها البارح. ديك الساعه قالت لها كيفاش ما كليتيش؟ قالت له الطبيبه جيبوا الحساء للمريضه ديالنا. المهم خصها تاكل مزيان. ريحان بقات غير كتشوف الطبيبه خرجت بحالها. امير غيقرب الكرسي ويبقى جالس حدا ريحان، غادي يبقى يشوف فيها شويه. الطبيبه غتقول لها خصك تاكلي مزيان وتهلاي في راسك، وهذا الاكل هذا هو اللي غادي يخليك تولي بخير، ما تبقاش الصحه ديالك هكذا. تما امير غيبقى غير كيشوف ريحان وما قدرش يهضر معاها في الاول وهي غير كتشوف فيه. قال لها علاش كديري في راسك هكذا، علاش كتعاقبي راسك؟ قالت له انا مزيان. قال لها انتي كتهتمي ببابا وكتمشي للعمل، علاش ما كتعتنيش بنفسك؟ علاش كترهقي راسك حتى لهاد الدرجه؟ شنو السبب اللي مخليك ديري هكذا؟ بقات ريحان غير ساكته ما بغاتش تقول حتى شي حاجه للامير، وهو غير كيتساءل مع راسو علاش كترهق راسها. قالت له حتى شي واحد كندير هادشي هذا وصافي، انا ما بغيتش نكون عبء على حتى شي واحد، بغيت نكون مستقله براسي. قال لها امير اش من عبء؟ اش كتقولي؟ واش انتي كتظني راسك انك عبء في داك الدار؟ راك انتي في الدار ديال خالك حكمت، وهذيك الدار فحال دارك ماشي شي واحد اللي هو غريب. بقى امير كيهضر معاها. قال لها انتي الابنه الاخت ديال حكمه طرهون، واش ما عارفاش هادشي؟ بقات ساكته هي ما بغاتش تجاوبو وهي كتشوف فيه باستغراب. قال انا غنتصل بهم في الدار باش نقول لهم انني انا كنتي بخير. قالت له لا ما اتصلش بهم، الاخت ملكه على عرفت انني في المستشفى غادي تقلق عليا، ما تخلعاش ما اتصل بحتى شي واحد. وبقات هكذاك ريحان جالسه في المستشفى. قالت له بالاحسن ما تخبرهمش باش ما يتقلقوش. وصافي ريحان رجعت هكذاك حطت راسها على مخدها وبقات ممدوده وكتفكر
يعني كيفاش توصلت لهذه الحالة هذه، لأنها كانت مضطرة باش ترضي جيدان. من بعد غادي ننتقلوا لعند جميلة وجيدان. جيدان غتقول لجميلة: إلا كان فيك النعاس فإن الغرفة ديالك جاهزة، سيري نسي ترتاحي. جميلة ما تسوقتش جيدان وقالت لها: لا، اش من ساعة دابا؟ ما عرفتش من ساعة، أمير ما جاش، أنا كنستناه، وصديق القروية ما ظهرتش هاد النهار هذا. بقات كتسائل وجيدان بقات كتشوف فيها. قالت لها: ما عنديش الخبر فين هما، ما عرفتش ما لا أمير ولا ريحان فين هما. ثم غنشوفو ان جيدان غتهز الهاتف ديالها باش تتصل تعرف ولد امير فين هو. جيدان قالت لامير: فينك ولدي؟ قال لها: انا مع الاصدقاء ديالي. قال لها: تعطلت ما جيت. قال لها: انا ما غاديش نجي للدار اليوم. ومن بعد غنشوفو غتقول له: واخا ولدي. جميله غتبقى تسائل ومن بعد يقول لها: يلاه انا غادي نقطع دابا، انا غادي نرجع نجلس مع الاصدقاء ديالي. غتقول له: واخا ولدي، تهلا في راسك، وإلا قدرتي تجي اجي للدار. غيقول ليها: لا ميمكنش، انا غادي نبقى مع الاصدقاء ديالي. ثم يقطع الهاتف ديالو ويبقى امير هكذا كيفكر كيفاش غيقدر يعني يدار مع ريحان من جديد ويصلح الامور بيناتهم، ويبقى يفكر. من بعد يدخل عندها للغرفه. غنشوفو جيدان كتهضر مع جميله كتقول لها: امير دابا عاد فاجأني بزاف، ما كنتش مصدقه انه غادي يستجمع القوى ديالو بهاد السرعه ويقدر ينسى ريحان ويعيش الحياه ديالو، ودابا كاين مع صديق ديالو. انت غير تقلقتي وصافي، ما ديريش بالك، امير راه مع الاصدقاء ديالو وما كاينش مع ريحان. وبقات هكذاك جيدان هكا تقلب في عينيها وكتقول: الحمد لله اللي فكيتها مع جميله. اما بالنسبه لكمال وليسعين اللي مازال كيهضروا مع بعضياتهم وكل واحد فيهم يعني مقلق من اخر، شد نعس في الارض. قال له: لا نعسي في السرير. قالت له: لا، هذا المكان ديالك من البدايه، انا كنخلي نعس في الارض لان الظهر ديالك كيضرك بسببي انا. قال: واش هذا حل؟ قالت له: لا، انت غادي نعس تما وانا غادي نعس في الارض. ثم قال لي: انا ظهري اصلا كيضرني خصني الارض، وحتى الا بغيتي تنعسي في الفراش غادي نديرو سكين بيناتنا بجوج. قالت له: لا، غير سير، انا غادي نعس هنا. وبقى هو كيشوف فيها وكيقول لها: يلاه نوضي ما تبقايش مع الدواء. قالت له: لا، انا غنعس في الارض، هذا اخر كلام عندي ما غاديش ديها فيه. غنشوف انني سيرين صافي فعلا نعست في الارض وخلات كمال. من بعد غنتقلوا لعند ريحان اللي غتكون كتشرب الشوربه ديالها وهي في الفراش، يعني مازال في المستشفى. امير واقف حداها وما هضر ما والو، يعني غير واقف كيشوف، ما عرفش كيفاش غادي يقدر يعني يقول شي حاجه. ريحان كتاكل وكتشوف فيه انه تما واقف، وكملت الاكل ديالها، وامير غير كيشوف، ما قال حتى شي كلمه وهي كتشرب داك الحساء. ريحان كتجي تشرب داك الحساء ويدها غير كيتراعدو، كتشرب النص وكيتهرق ليها النص، وقداش انها تحكم في يديها. في داك الساعه امير غيشوفها هكذا غيبقى كيشوف فيها وهي كتحاول تاكل وما كتقدرش. امير غيحيد ليها المعلقه من يديها وغادي يقول لها: ما تحاوليش ديري مجهود كثر. في داك الساعه غيبان لينا ان امير غيشد في يدو الملعقه وكيحرك داك الحساء بيها، وريحان بقات غير كتشوف فيه يعني شنو بغا يدير امير. في داك اللحظه امير غادي يشد داك الملعقه وغادي يجي باش يعطي الاكل الريحان، يعني بغا يعطيها داك الشوربه من يديه. ريحان غادي تفتح فمها وغادي تاخد فعلا الحساء من عند امير، وهي غير كتشوف فيهم مستغربه من رد الفعل ديالو معاها، واخا ان امير ما كيوكلهاش باليد ديال اليمين، كيوكلها باليد ديال اليسار ديالو، كان عليه يمشي يعطيها تاكل من الجهه واحد من الجهه الاخرى. المهم هذا غير ملاحظه شفتها وبغيت نشاركها معكم. غايبه لينا ان امير استمر كيعطي ريحان الاكل وهي شاده هكذا من عنده داك الحساء، وهما غير كيشوفوا بعضياتهم لانهم قراب من بعضهم. وامير شاف الخاتم في اليد ديال ريحان وبقى كيشوف فيها ودرسوا انه ما شافش حتى شي حاجه، وكمل هكذا يعطي الاكل لريحان
وهي غير كتشوف فيه، وبقاو هكذاك مع بعضياتهم. كيف ما كنشوفو في الصور حتى شي واحد فيهم ما كيقول حتى شي كلمه. غادي نشوفو ان داك يعني صافي جا الصباح، دازت داك الفتره ديال الليل، وغنتقلو داك الصباح غنشوفو نسرين ناضت من النعاس وغير كتخمم كيفاش غادي تقدر تبقى عايشه هكذا مع كمال، وهو ما باغيش يشوفها في الدار ديالو. نسرين بقات كتقول ما سحابليش كمال هكذا، ما سحابليش انه كيتصرف معايا هاد التصرفات وهو ناوي انني نكون عايشه غير بوحدي. بقات معصبه بزاف وكتهضر غير بوحدها تما، كتقول هذا اكيد حماق، هذا اكيد ما عندوش احساس، كيفاش غادي يواجهني ويقول لي الا انا كريت لك دار؟ على هادشي ما قدرش يواجهني، شحال من مره كيبغي يهضر معايا وكيتراجع. غتبقى هكذاك نسرين غير كتخمم وكتقول صافي اكيد غيجي واحد النهار وغيهضر معايا، دابا ما عرفتش شنو كينتظر باش ما جاش يهضرني. بعد غتكون السعديه دايزه باش تنظف داك المكان، داك الطابله اللي كاينه تما، وغتقول نسرين صباح الخير. نسرين ما غاديش تسمع ليها، ومن بعد غتبقى تقول صافي اكيد هذه العقل ديالها ما معاهاش. قالت لها انتي فين كاينه؟ علاش ما كتخممي فينا لا والو؟ انا كنهضر معاك ما قلتيليش صباح الخير. من بعد نسرين قالت لها سعديه ما تديش عليا، قالت انا بغيت نهضر معاك وقلت لك صباح الخير وما جاوبتينيش. قالت لها بنتي شنو وقع لك؟ واش انتي بخير؟ واش دابزتي مع كمال من جديد؟ قالت لها نسرين لا ما دابزناش. قالت لها انا غير ما نعستش. قالت لها سعديه غير قولي شنو كاين، غير قولي اش كاين. ولكن هي بقات غير ساكته. جات وصال قالت للسعديه بغيتك تمشط ليا الشعر ديالي، واش ممكن؟ بقات داك الساعه نسرين قالت ليها واخا. من بعد يعني هي طلبات من السعديه، ونسرين هي اللي بغات انها هي اللي تمشط الشعر لوصال. ومن بعد قالت لها الا بغيتيني نمشي انا غادي نمشي نمشط لك شعرك. قالت لها انا دابا باش نوجد الاكل. نسرين مشات باش هي اللي تمشط الشعر لوصال، وغتقول لها انا غنمشي نوجد لك الماكله دابا، انت غير تهني. ووصال حست ان نسرين ماشي هي هاديك ومقلقها، وفي داك الساعه قالت لها السعديه يلا سيري نسرين كتستناك، سيري عندها باش تقاتلك الشعر ديالك، انا غادي نمشي نوجد لك ما تاكلها. بقات تضحك معاها وصال، وغنتقلوا عند الام ديال جميله. السيدة سهيلة غتقول ضروري غنتصل بشي واحد اللي يعطيني الخبر ديال بنتي جميلة فين كاينة. داك الساعة غتهز الهاتف ديالها وغتصل بمنيا اللي هي السيكرتيرة في الشركة. غتقول هذه هي اللي تقدر تفيدني وتقدر تعطيني شي معلومات، اكيد جميلة غتكون اتصلت بها. وقالت ليها فين هي. غادي تهز الهاتف غتهضر معاها منيا. منيا قالت لسهيلة واش كاين شي اخبار على جميلة؟ قالت لها سهيلة واش نتي صحاب لك هادشي اللي كديري فيه واش مزيان؟ نتي كتخبي امور على جميلة، جاوبيني فين هي جميلة؟ قولي فين كاينه. وبقات مصرة هكذاك. قالت ليها منيا جميلة الصديقة ديالي وكاين شي امور اللي انا ما كنعرفهاش عليها. قالت لها انا بغيت ضروري تقول لي فين كاينه. قالت لها انا ما عندي حتى شي اخبار السيده سهيله، ما عندي حتى شي اخبار على جميله. وفي داك الساعه سهيله قالت لمنيا هذه المساله هذه مساله حياه او موت، ضروري خصني نعرف جميله فين هي. وفي داك الساعه قالت لها منيا ان جميله كاينه مع الخاله جيدان. تصدمت ملي سمعت سهيله ان البنت ديالها مع جيدان. قالت لها صافي غير قطع الهاتف. وبقات منيا غير ساكته لان فكرت انها تنقذ جميله ماشي مشكل. داك الساعه بقات غير متوتره السيده سهيله وكتقول كاينه شي حاجه، كاينه شي حاجه. اذا السيده جيدان كذبت عليا وقالت لي ان بنتي ما كايناش معاها وهي كاينه معاها. بقات هكذا كتهضر وهي متوتره، وقالت انا غادي نشوف شنو غندير. بعد غنشوفو نسرين في الدار مشات شافت داك الصورة اللي دارتها مفاجأة لوصال اللي فيها كمال ونسرين ووصال مع بعضياتهم. بقات كتشوف فيها وكتأمل في داك الصورة وكتخيل داك اللحظة اللي كانت عطاولهم الميداليات وأنهم فازوا في المسابقة
واجواء اللي كانت بيناتهم زوينه، وكانت فرحانه بزاف وصال بهاد اليوم هذا، وكيفاش حتى كانوا تصوروا مع بعضياتهم وهما دايرين ميداليات كاملين بهم بثلاثه. نسرين بقات كتشوف في الصوره وهي كتألم وحزينه بزاف، لان داكشي كامل ما غاديش يبقى، داكشي كامل غادي ينتهي ملي غادي تمشي بحالها هي من عند كمال. غنشوفو نسرين مشات فتحت واحد المجر وغادي تجبد واحد المرآة وغتجبد المشطة، وفي داك الساعة غنشوفوها يعني كتستنى وصال تجي باش تمشط ليها الشعر ديالها، وهي غير كتفكر متوترة وكتقول نسرين ما غاديش يوقع شي حاجة فحال هكذا، ما غاديش نمشي من هنا. بعد انتقلوا لعند ريحان اللي غنشوفوها يعني غادي تخرج من المستشفى. كيهضر معاها امير قال ليها واش دابا انتي بخير؟ قالت له خصني نمشي بحالي من هنا، ما خصنيش نبقى ناعسه في المستشفى. امير قال لريحان خصك تعرفي واحد الحاجه، قال لي غير دابا الطبيب قال لي انك انتي فيك فقر الدم، هادشي اللي بان في التحاليل، وخصك تاكلي مزيان وتشربي الدواء ديالك في الوقت ديالو بلا ما تقصري في الصحه ديالك، وخصك تنتبهي على التغذيه ديالك. ممنوع لأن تبقى فيك الجوع، ضروري واخا تاكلي غير شوية وتاكلي بشكل جيد وصحيح. وقال هذه يعني هادشي هذا، وبغيت نقولك انك ما خصكش تصعبي راسك اكثر من اللازم، خصك ما تصعبيش نفسك وترتاحي باش تولي بخير، تولي الصحة ديالك مزيانة. نسرين عفوا ريحان قالت الامير حركت راسها وقالت له صافي انا هادشي هذا اللي غادي ندير، غادي نرد بالي على راسي. وامير قال لي صافي، المهم انا قلت لك شنو خصك ديري، هاد التعليمات هادي ديال الطبيب. من بعد قال لا اختي ملكه غادي تهتم بيك. جات نوض ريحان وحست بالدوخه وكانت غادي طيح، شد فيها امير جا يشد في ريحان وجا يحيد ليها داك الصاك من يديها باش هي اللي باش هو اللي يهزو. في داك الساعه غيشوف ليها الخاتم في يديها، وهي ما غاديش تبغي تبين انها يعني شاف الخاتم، غادي تخبي يديها وهو غيهز داك الاغراض ديالها والمونطو ديالها وغادي يقول لها يلا نخرجوا من هنا. في داك الساعه غنتقلوا عند نسرين اللي غنشوفوها يعني مشطات الشعر ديال وصال. قالت لها كيف جاك الشعر، واش عجبك هكذا؟ قالت ليها عجبني بزاف. ومن بعد قالت لها يلا ديري المحفظه ديالك باش تمشي للمدرسه. تما نسرين غدير المحفظه في الظهر ديال وصال، وفي داك الساعه غنشوفو ان تحسين غادي يجي وباش يشوف وصال غيهضر معاها يقول له انتي جاهزه؟ قالت له انا جاهزه. قال لها اليوم غنمشيو انا وياك للمدرسه. بدا كيضحك معاها. في داك الساعه السعديه قالت ليها يلا بنتي سيري المدرسه ديالك باش ما تاخريش. وفي داك الساعه غنمشي وصال وسعدية غادا تبوسها قبل ما تمشي تبقى تقبلها. وفي داك الساعة غادي نشوفو ان سعدية شمت الرائحة ديال الحريق يعني الحريق ديال الماكلة اللي كانت كتصاوبة. قالت لهم درت شي حاجة في الفرن خليتها كطيب ولكن راه تحرقت ليا. مشات السعدية كتجري وخايفة، قالت لهم صافي داكشي كامل اللي وجدتو كامل تحرق. وبقات هكذاك السعدية كتهضر معاهم وهي مخلوعة على داك الاكل، لان شحال وهي كتصاوب في داكشي كامل مشى عليها. في داك الاثناء غنشوفو ان السعدية مشات كتجري للمطبخ، نسرين غتمشي تشوف وصال مشى مع تحسين شاده ليها في يديها وهي كتودعها. وصال ملي كانت ماشيه وقفت ودارت كتشوف نسرين لانها بقى فيها غتبقى نسرين تما في الدار، ونسرين كتودعها وكتشير ليها بيديها. ومن بعد تحسين غيشد في وصال وغيمشيو. غادي يكون ماشي كمال مزروب. قالت له بغيت نهضر معاك. قال لي انا عيطت للكهربائي باش يصلح الاسلاك الكهربائيه الخطيره اللي كاينه في الجرده، ضروري خصني نمشي عنده حتى من بعد ونهضروا. داك الساعه قالت له صافي واخا. قال انا ما غاديش نتاخر، غادي نشوف داك الكهربائي داك الراجل اللي غيصاوب الكهرباء وغنرجع لعندك نهضروا. تما قالت له نسرين صافي غير سير.
وبقات ساكتة غير بوحدها كتقول هذا شنو كيحاول يدير. هو قرر وكرا ليا دار، اكيد صافي ما غاديش نبقى عايشه هنا، غنمشي نسكن في داك الدار. وبقات هكذاك ساكته وهي كتفكر. من بعد غادي ننتقلوا لعند جميله اللي غتكون مع جيدان ومتوتره بزاف، ما فتحتش الهاتف على الام ديالها وغير كتمشي وتجي متوتره. جيدان ساكته غير كتشوف فيها. جميله غتقول لجيدان فين مشى امير، كيفاش ما جاش هاد الليله للدار؟ قالت ليها جيدان هو مشى يتسلى مع الاصدقاء ديالو وكان عنده شي عمل، صافي غير خليه. قالت له المهم هو انه بعيد على ريحان، هذا هو المهم، شنو خصك اكثر من هكذا؟ بقات ساكته جميله وجيدان غير كتشوف فيها. جميله متوتره وغير كتفكر وقالت له ماما كتعيط من جديد، كتعيط لجيدان. قالت له مستقبله وكانت هي. قالت له شكون؟ قالت له هذا الراجل اللي هو طلال كيقوم بالازعاج ديالي دابا ساعه، خصو الفلوس. قالت له شكون هذا الراجل؟ قالت له داك المحتال اللي سميتو طلال. قالت له شوفوا شنو غادي يقول، جاوب عليه في الهاتف. داك الساعه جيدان غتبقى معصبه بزاف وغضطر انها تجاوب في الهاتف. ومن بعد غتشد التليفون ديالها في يدها وهي متردده واش تجاوب ولا لا. من بعد غتقول لجميله صافي جاوب اش كتستنى، شوفوا شنو بغا، عنده يسبب لينا شي مشكل. قالت لي هذا الراجل هذا كيعصبني بزاف، باغي غير الفلوس. قالت لها جميله ما تعطليش عليه، شوفي شنو خصو باش ما نطيحوش في مشكل واحد اخر، بركه غير المشاكل اللي عندنا. جيدان قالت ليها واخا صافي انا غادي نجاوبو. في داك الساعه غنشوفو جيدان خايفه بزاف غتفتح الهاتف على طلال، غتقول له الو. غيقول لها ما عرفتيش علاش اتصلت بيك، ما عرفتيش شنو هو السبب، فين هي الفلوس ديالي، انا خدني المال ديالي. قالت له انا عطيتك التعليمات قلت لك ما تتصلش بيا دابا ساعه والفلوس ديالك غادي نعطيهم ليك. قال لها دابا انتي كتشدي معايا الضد، انا بغيت الفلوس ديالي، يا قمت لك بديك المهمه اللي بغيتيها، دابا نفذت الصبر ديالي، انا بغيت الفلوس. جيدان بقات متوتره. قالت له انا قلت لك شنو خصك، انا الفلوس غادي نعطيهم لك، انا هضرت مع البنك. قال له انا شكون ضمن لي انك غتعطيني الفلوس ديالي ولا لا؟ قال له انا ما باقيش نهضر في هذا الموضوع، وفي كل شهر خصك دوز ليا مبلغ ديال المال، واش فهمتيني؟ بقات ساكته جيدان. قال له لا تاخرتي مره واحده عليا ما غاديش نرحمك، وغادي نخلي ولدك يدخل للسجن بسبب داك الفيديو، داك الفيديو غادي يخلي ولدك مسجون. وبقات معصبه هي بزاف وخلاتو هكذا غير كيهضر بوحدو، ما عرفتش كيفاش غادي دير، وخلاتو كيقول لها هذه اخر مره غادي يسمح لك فيها، وقطع عليها الهاتف. وبقات هي غير كتشوف. قالت لها جميله شنو كاين؟ قالت لها راه خصو الفلوس، هذا الراجل خرج عليا ناقص علاش تعاملت معاه. قالت لها صافي عطيلو الفلوس اللي خصو. قالت لها انا اللي جبت على راسي هاد المصيبه هادي، ما كانش عليا نتصرف معاه هكذا، شنو الفايده؟ ما دار لينا حتى شي حاجه اللي فيها الربح، جميع الخطط ديالنا كامله فشلت. وفي داك الساعه غادي نشوفوا ان جميله كتقول لجيدان الخطط ديالنا كامله كانت فاشله. ومن بعد غيسمعوا الطاق باش بصوت مرتفع غتمشي الخادمه نيهات كتجري تفتح، غتلقى الام ديال جميله هي اللي جات، سهيله. تما غادي تدخل وهي معصبه بزاف، وجميله غتكون كتهضر هي وجيدان مع بعضياتهم، وغتقول ليها راه داكشي اللي درنا حنا بجوج بينا، المشكله ماشي غير انتي بوحدك. قالت لها راه حنا عطينا له الفلوس وباقي خصو الفلوس كتر وكتر. جيدان قربت لعند جميله وجميله قالت لها انا حزينه، ولكن الرجال اللي كيقتلوا شي واحد وكيلقاو التهمه على واحد اخر، فهاد الناس هادو ماشي مزيانين، هاد الناس كيكونوا قادرين. وحنا دخلنا في راسنا واحد المعركه اللي هي خايبه، اللي خطط لهادشي هو انتي، وانا تبعتك، وانا اللي لقيت لك هذاك الراجل. قالت له ولكن داك الراجل كيبين ان ولدي هو القاتل، هادشي هذا ماشي الصالح ديالي. قالت لها واش ما فكرتيش شنو غادي يوقع الا داك القرص طاح في يد شي شخص، راه شنو غادي يفكر ان ولدي قاتل؟ قالت لا ميمكنش، هادشي عمره ما يوقع. وبقات جيدان كتقول ليها حنا ما خصناش نديرو هادشي، حنا عارفين بجوج بينا ان امير ماشي قاتل. وتما سمعت سهيله هاد الكلام وعرفت ان هذه خطه من جيدان ومن بنت جميله، هما اللي دايرين هادشي. ما قدرتش مسكينه تصدق، بقات مصدومه
وفي داك الساعة دخلت عليهم قالت لهم نتوما اللي درتو هادشي، نتوما اللي كطيحوا امير في هاد الفخ، شنو بغيتو منه؟ نتوما ناس حقيرين كتخوفوا منكم اي واحد. ومن بعد غيبقاو مصدومين وانتقلوا عند ريحان وامير اللي جالسين في الحديقه وهما كيفكروا بجوج بهم. امير غير ساكت وريحان حتى هي غير ساكته. امير قال ريحان خصك الطبيب قال لي انك خصك تشم شويه ديال الهواء ودابا هكذا تشي هذا مزيان ليك بزاف. قالت له انا ممكن نمشي للقصر غير بوحدي، انت سير العمل ديالك ماشي ضروري انك تمشي معايا للدار. قال انا ما عنديش شي عمل اللي هو مهم، ماشي ضروري انني نمشي للمنزل او نمشي للعمل، انا دابا جالس معاك. وفي داك الساعه بقات ريحان غير كتشوف امير وساكته، وبقاو جالسين هدا كيستنشقوا الهواء. وداك الخاتم في اليد ديال ريحان اللي مازال كيشوفوا امير، وبجوج فيهم كيشوفوا في داك الخاتم وهما غير ساكتين بجوج. ريحان خبات يديها وقالت له انا كنمشي للبيوت اللي ما كنعرفاش منها هي، وهذا الخاتم هذا اللي في يدي باش ما يشوفوش فيا شي ندير غلطه كنضطر انني ندير الخاتم في يدي باش يعرفوني انني مزوجه. هادشي علاش كنلبس هذا الخاتم باش ما يكونوش شي رجال كاينين تما في داك الدار ويقول لهم عقلهم انني غير بنت شارع. داك الساعه غادي تشد ريحان داك الخاتم وغتحيدو من يديها وغادي يديرو في الصاك ديالها، ويبقى امير غير كيشوف فيها. امير بقى هكداك غير كيشوف ريحان وما قال حتى شي كلمه. وفي هذا المشهد غادي تنتهي الحلقه ديالنا اللي هي حلقه 196 من المسلسل الواحد. نتمنى ان عدنا الاعجاب ديالكم، واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الاخرى.